صباح الخير، يا رب تكونوا بخير وانتوا بتسمعوا الفيديو ده. النهاردة احنا هنعمل تنظيفات العيد اللي هي التنظيفات العادية اللي احنا بنعملها كل اسبوع. بس قبل ما نبدأ الفيديو عايزة اقول لكم شكرا على كل حد بيكتب كومنتس، شكرا على كل حد بيشترك في القناة. ولو انت اول مرة تشوفي قناتي متنسيش تشتركي في القناة وتفعلي زر الجرس عشان كل ما انزل فيديو جديد يوصلك. انا هنا صحيت الصبح لان انا عارفة ان ورايا حاجات كتير قوي، فصحيت الساعة 8 قلت لازم ابدأ بالفطار. عملت توست عليه جبنة، اسهل حاجة واسرع حاجة، وعملت نسكافيه بلبن. قلت هقعد اشرب النسكافيه واكل التوست عشان انا ورايا معركة كبيرة جدا. اما بقى بالنسبة الترويق او تنظيفات العيد، انا عايزاكم ما تصدقوش اي حاجة بتشوفوها على السوشيال ميديا. يعني مثلا احنا العيد اللي فات اللي هو قبل رمضان، او الناس اللي ما عملتش في رمضان وعملت في العيد، نزلنا الستاير ونزلنا السجاد وغسلنا وظبطنا الدنيا. ليه انا بعد شهرين من رمضان او العيد ابتدي ان انا انزل تاني الستاير وانزل تاني السجاد؟ طب ما انا كده حاجتي هتتهلك. طب ما انا اوريدي خلاص حاجتي نظيفه. سي مثلا ستاره اتطربت، هنزل الستاره اللي اتطربت او اللي انا شايفه عليها بقعه او الولاد مسكوها مثلا وايديهم مش نظيفه، دي بس اللي انا هنزلها. لكن الستاير بتاعتي نظيفه خلاص. انا واحده لسه مبيضه شقتي، همسك الحيطان اغسلها ليه؟ ليه دايما بنحب نصعب الدنيا على نفسنا؟ سيبك من الفيديوهات اللي انتي بتشوفيها، الفيديوهات اللي هم بيعملوها يقعدوا يغسلوا حيطان ويغسلوا شيشان ويعملوا الكلام ده، وتلاقي بيتهم مدربك ومهربد وفي حاجات كتير قوي عايز تعمل. هم عايزين يلموا مشاهدات مش اكتر. فليه تعملي لود على نفسك وتقعدي تتفرجي على الناس دي؟ عارفة ان دي ممكن حاجة تشجعك، بس ما تبقيش طول الوقت مش راضية عن بيتك ومش راضية عن شقتك ودايما شايفة ان بيتك مش نظيف. لا، انتي بتعملي الحاجة اللي بيتك محتاجها فقط لا غير. يعني مثلا انا دلوقتي حسيت ان الشباك بتاع الأوضة بتاعت الصالون مش نظيف، هنضف. لكن الستاير نظيفة، أنا غسلاها بقالي شهرين. كتر الغسل في الحاجة بيهلكها، ما بيخلي عمرها قصير. فاحنا نغسل أو ننضف الحاجة اللي مستاهلة. وبعدين جوزك أو ولادك ذنبهم ايه ان هم يقعدوا متقدرين عشان حضرتك شفتي فلانة بتروق وبتغسل حيطان وسجاجيد ويديله، فانتي مقدراهم في اوضه ومقعداهم والبيت كله مقلوب ومش عارفه تبداي منين وما عندكيش امكانيه تجيبي حد يساعدك. فليه تعملي كل ده؟ ما نعمل الحاجه واحده واحده، نخلص اوضه اوضه ونقفلها. معلش، يا ترويقه العيد دي مش اخر ترويقه في الحياه. انت هتروقي وبعد ساعه هتلاقي عيل من العيال وقعلك حاجه في الارض، دلقلك حاجه، هتلاقي مثلا بصم في الارض، هتضطر يعني انت مثلا فرش قبل العيد ب3 4 ايام، مش قبل العيد مش هتمسحي مسحه مثلا الفواصل او كده او تشفطي بالمكنسه؟ هل هتفضلي عليها؟ اكيد لا. طول ما في بني ادمين عايشين في البيت، طول ما البيت طول الوقت هيبقى مش احسن حاجه. ما تعمليش لود على نفسك ان لازم يبقى البيت عندك بيرفكت وتبقي قاعده مش عارف ايه. لا، خليكي بني ادمه طبيعيه. الحمد لله ان في روح في البيت، الحمد لله ان الحاجات بتتحرك من مكانها. انا لما ابني بيبقى تعبان طبعا ببقى كل حاجة في مكانها، ولا فازة بقى متحركة ولا مفرش واقع ولا في أكل مثلا واقع. بقول يعني بقول يا رب يقوم ويبهدل ويوقع مخدات ويعمل كل حاجة. ليه؟ عامل روح في البيت. طول ما ابني نايم أو في الحضانة أو مش موجود تحس إن البيت كئيب مفهوش روح. فوجود الأطفال في البيت نعمة كبيرة قوي. مش لازم عشان فلانة دخلت لك مرة بيتك ولقيت بيتك منعكش على غفلة مثلا، او لو هي قايله لك انها جايه وانت ما لحقتيش تظبطي البيت وراحت قالت مثلا ده انت بيتك مش نظيف او بيتك كذا، فانت خلاص تتعقدي. لا، خليكي بني ادمه طبيعيه. شويه البيت هيبقى نظيف، شويه البيت مش هيبقى نظيف. كل واحد بيقوم فينا من النوم النهارده عنده طاقه يروق، بكره ما عندوش طاقه انه يروق، بعده ما عندوش طاقه انه يروق. الراجل مش هيدور العفش ويطلع لو العفش ما تنضفش. لملمي من على الوش عادي جدا. ممكن تبقى مثلا تحت الحاجه مطرب او كده وانتي النهارده مهلوكه ومش قادره لمي الغسيل، طبقيه، اعملي حاجه حاجه. ده بيتك ودي حياتك. ما تبصيش لواحده
طول الوقت شقتها نظيفة، هي بتصور، ما تضمنيش ورا الكاميرا. يعني هي بتصور أوضة مثلا، الأوضة دي نظيفة وقاعدة بتشرب النسكافيه بتاعها وحاطة الأكل وكل حاجة وقاعدة بتاكل مثلا، أو بتعمل فيديو بتصور، هي مبينة لك جزء معين. خليها تفتح الكادر كده وشوفي وراها بيتها عامل ازاي، شوفي وراها بيتها نظيف أو مش نظيف. اللي دايما بيصدر الصورة المثالية دي هو بني آدم مش مثالي، هو عايز يصدر الصورة دي عن بيته وعن حياته، لكن الصورة دي مش حقيقية. مفيش واحدة فينا شقتها على طول نظيفة، مفيش واحدة فينا بيتها ما بيتبهدلش، مفيش واحدة فينا ما بيخشلهاش تراب، ده وضع طبيعي جدا. فتنظيفات العيد هي التنظيفات الأسبوعية اللي احنا بنعملها عادي جدا. الفرق بس ان لو حد فينا هيشتري مفرش جديد، حد فينا هيشتري ملاية جديدة، بهجة العيد. العيد مش ترويق، العيد مش ترويق. احنا بنقول تنظيفات العيد اللي هو احنا بنشجع بعض، لكن هي مش تنظيفات العيد. احنا الحاجات دي بنعملها كل يوم، وبنعملها التنظيف من تحت الحاجة والمسح وكل الكلام ده، وان الباسكت يبقى فاضي، الكلام ده احنا بنعمله اسبوعيا. فمش مستنيين العيد عشان نمسح من تحت الحاجة ونشيل ولا الكلام ده. عندك إمكانية وحاسة ان في سجادة مثلا مش نظيفة، اتوسخت، عندك إمكانية تنزليها تتغسل، نزليها تتغسل. ما عندكيش إمكانية، اعمليها عجاف زي ما هتشوفيني كده هعمل في الفيديو. أنا عندي بقع وشعر، كل اللي عندهم كلاب أو قطط عارفين إن في تغيير الفصول الكلاب والقطط بيوقعوا شعر كتير قوي، فأنا عندي كلبة فديفا في تغيير الفصول بتوقع شعر كتير جدا. فأنا كل أسبوع كده لازم أغسل السجادة عجاف، اللي هم يعني يا دوب اشغل عليها المروحه تكون نشفت، واصلا الجو حر ولا بتكمكم ولا بتعمل ريحه ولا اي حاجه، وابتدي ان انا بالفرشه اشيل الشعر اللي في السجاده ده. لو في اي بقعه، في اي حاجه وقعت، بغسلها عجاف. كل دخلت فصل، يعني مثلا فصل الشتاء او فصل الصيف، بنزل السجاد كله يتغسل. بس هو ده اللي انا بعمله، لكن انا مش كل شهر وشهرين هنزل السجاد يتغسل. طب ما كده السجاده هتبوظ وهضطر ان انا اجيب جديد، وانا ما عنديش امكانيه ان انا اشتري سجاده ب 2000 و2800 جنيه. 2 في 3 دلوقتي بقى اسعارها رهيب. وبعدين انا عندي سجاد مش بديل سجاد، فالسجاد برقم، فاهلكوا ليه؟ زي ما بقول لكم، شايفين جبت طبق وعجاف عادي جدا وهصدر عليها المروحه، ولا هتعمل ريحه وحشه ولا هتعمل ريحه كمكمه، لان انا مش بغرقها ميه واسيبها تنشف كده، لا انا يا دوب بس ببلها واشيل اي بقعه او اشيل اي شعر من عليها وخلاص الموضوع انتهى. سهلوا يا جماعه الدنيا على نفسكم علشان ما تتعبوش. الصحه لو راحت ما تتعوضش. خلي بالكم من صحتكم. احنا دلوقتي الحمد لله ربنا مدينا صحة وبنعرف نتحرك ونعمل. بعد 15-20 سنة مش هتقدري ان انت تعملي كل المجهود ده، هتضطري ان انت تجيبي حد يساعدك او الكلام ده، لان الولاد هيبقوا كبروا وبقى ليهم حياتهم، دخلوا الجامعة او بيشتغلوا او ايا كان الوضع. فهتحسي ان انت مش قادرة تعملي نفس المجهود اللي انت كنت بتعمليه وانت لسه في العشرينات والثلاثينات. فبلاش نعمل كده في نفسنا، وبلاش نعمل لود على نفسنا، ودايما خلينا راضيين بحياتنا. ما تشتريش الحاجة لمجرد ان انتي شفتي الحاجة دي عند فلانة. انا كنت كده زمان، لما كنت الاقي مثلا حاجة يوتيوبر او بلوجر شارياها اجيبها لمجرد ان انا شفت ان شكلها حلو عندها، مش لمجرد ان انا محتاجاها. وده غلط جدا. انا بشتري الحاجة عشان هي لازماني، مش عشان انا شفتها عند حد وعجبتني. زي اللي بيشوف طقم مثلا على واحدة هي لا جسمي ولا ستايل لبسي ولا اي حاجه واروح اشتريها عشان انا شفتها ان هي شكلها حلو. طب ما انا ممكن اجيبها والبسها وما تلقش عليا. فدايما اختاري اللي يناسبك ماديا واجتماعيا وكل حاجه. ما تفضليش منساقه ورا اللي بتشوفيه على السوشيال ميديا، ما تفضليش منساقه ورا اللي تقولك دي دي حلوه دي وحشه. لا، انتي رايك من دماغك، كلامك من دماغك، شفتي حاجه عجبتك اشتريها عشان انتي محتاجاها في بيتك. يعني انا مثلا اوضه الصالون دي محتاجه زرع، يعني محتاجه شويه زرع محترمين، بس انا حاليا ما عنديش امكانيه ان انا اشتري. الزرع غالي وانا لسه ما حوشتش المبلغ، وما اقدرش اضغط على جوزي ان انا اقوله ان انا مثلا يعني في وسط الدخلة عيد واحنا عايزين نجيب حاجات للبيت ولحمه ونخرج ونفسح الولد والكلام ده، اقوله اصل انا عايزه اشتري زرع. اني راجل في الدنيا هيقبل بالكلام ده؟ فما اقدرش اعمل كده. فهعمل ايه؟ هاجل الموضوع. بس هل انا مش راضيه عن بيتي؟
لا راضية الحمد لله. هل انا مثلا مش راضية ان انا الأوضة ما فيهاش زرع؟ لا راضية الحمد لله. الصالون بتاعي عايز يتنجد، وحتى جوزي شايف ان هو فعلا محتاج يتنجد، بس مفيش امكانية دلوقتي. هفضل بقى اكره نفسي في الصالون، ولا الصالون مش عايز مش معيش فلوس انجده، انا كرهت الصالون، انا قرفت من الصالون، انا لا. لما تيجي فلوس ان شاء الله هعمله. هو كده كده سادة خانة وموجود وبنقعد عليه عادي جدا، وما بيجي ضيوف بستقبلهم ودنيتي تمام. اكره نفسي في بيتي ليه؟ لمجرد ان انا شايفة واحدة على اليوتيوب مثلا كل شهر بتجدد في الصالون والركنة بتوعها. طب هي واحدة ربنا كرمها ورزقها من فلوس اليوتيوب او فلوس جوزها او ايا كان، فقادرة انها تعمل كده. انا ما عنديش المقدرة دي، وفي نفس الوقت ما اقدرش اضغط على جوزي عشان يغير لي كل شهر الركنة والصالون بتوعي. ده اسمه افتراء، يعني ده اسمه افتراء. الحاجة بتقعد عند الناس. يعني انا مثلا صالوني هو بقاله 5 سنين، خلاص اتهلك بقى، ومن الناس اللي داخله والناس اللي خارجه، وابني وبيتنطط وبنقعد عليه، فاستخدمناه قعد 5 سنين. فانا لما كل 5 سنين او كل 6 سنين اغير حاجه، مش وحش، خلاص الحاجه اتهلكت خلاص. فهو ده السيستم اللي لازم تمشي عليه. معاكي فلوس الحاجه اتمنيها، يعني قولي انا هجيبها ان شاء الله الشهر ده، لا هجيبها الشهر الجاي، وهكذا. وخلينا فاكرين ان ربنا مدي كل واحد 24 ايراد بتوعه، يعني ربنا عادل جدا. يعني ما تحاوليش مثلا تقعدي تفكري اشمعنى فلانة عندها وانا ما عنديش، اشمعنى فلانة جابت وانا ما جبتش. كل واحد ليه رزقه، وكل واحد ربنا كاتب له رزقه هيجيله في الوقت المناسب. يعني حاولي على قد ما تقدري دايما فكري في النعم والايجابيات اللي عندك. قولي الحمد لله ان انا قاعدة في شقة حلوة، الحمد لله ان انا عندي 4 حيطان مداريني، الحمد لله ان انا عندي اكل في الفريزر والتلاجة. دايما ماما كانت تقولي اي فلوس معاكي انزلي املي التلاجة واملي الفريزر، وهاتي بهاراتك، وهاتي خزينك، وهاتي حاجتك، احسن ما يبقى معاكي فلوس. انا فعلا بقيت بمشي بالمنطق ده، اللي هو كل اي فلوس تجيلي انزل املى الخزين بتاع البيت، اجيب بقى كرتونة زيت، كرتونة سكر، مش عارف ايه الحاجات دي، اجيب بهارات بزيادة واحطها في التلاجة، اجيب مثلا دقيق، اجيب مثلا الجبن والحاجات دي بالاسبوع، اجيب على قدنا احنا، انا وجوزي وابني. احسن ما يبقى معايا فلوس. ما الفلوس كده كده هتتصرف في اي حاجة. دلوقتي ال200 جنيه بتتفك كأنها ولا الهوا، ما بيجيبوش حاجة اصلا. فعايزاكوا دايما تحددوا اهدافكم وتحددوا اولوياتكم، ودايما تدخلي كده تشوفي ايه اللي ناقص عندك وتكتبيه، سواء في نوت بقى او سواء على الموبايل، وتنزلي تجيبي حاجتك اول باول. ما تقوليش مثلا لا اصل ده مش مهم. كل حاجه هيجي لها وقت وهتلزمك. ممكن اخر الشهر تلاقي الفلوس خلصت منك مثلا ومعكيش ان انت تشتري، بس عندك رز، عندك مكرونه، عندك صلصه، عندك حاجه بروتين في الفريزر انت عاملاه، او مثلا فراخ لحمه انت شارياه وحاطاه في الفريزر، هتطلعي تطبخي حتى لو معكيش فلوس. فدايما دايما قولي الحمد لله على نعمة الصحة. قولي الحمد لله إن أنا عندي حاجات تكفيني. الحمد لله إن أنا عندي 4 حيطان أنا قاعدة ما بينهم، حتى لو هم مش أحلى حاجة في الحياة، مش أحلى حاجة في الكوكب، بس الحمد لله إن في البيت فيه بركة. في ناس عايشين في قصور، في قصر، وتحسي إن البيت مفهوش بركة. الفلوس عندهم ما فيهاش بركة، دايما عيالهم تعبانين، دايما بيصرفوا فلوسهم في اي هبل، لان الفلوس لو ما فيهاش بركة. يعني دايما انا بدعي ربنا، عايزاكم تدعوا الدعاء ده دايما. اول ما يعني جوزي بيديني مصروف البيت بقول يا رب اديني البركة في الفلوس واديني البركة في الوقت، يا رب بارك لي في القليل. والله بلاقي الفلوس الحمد لله كفت باقي الشهر، والحمد لله بخرج وانا يعني انا كل خميس جمعه سبت بخرج. انا يعني الاجازه الويك اند عموما ما بقعدش في البيت، دايما بخرج، لان انا ببقى قاعده طول الاسبوع في البيت. ممكن مثلا يوم اروح عند مامتي، وباقي الاسبوع انا قاعده في البيت. فيوسف بيبقى عنده تمارين في النادي الكلام ده، فبخرج خميس جمعه سبت. وطبعا انتوا عارفين ان ظلم البيت يعني فلوس. فالحمد لله ربنا بيبارك، بجيب لابني كل اللي نفسه فيه، انا نفسي بشتري كل اللي انا عايزاه، انا ما بخليش في نفسي حاجه، اي حاجه ببقى نفسي فيها بشتريها الحمد لله يعني. فدايما قولوا كده، ان دايما ربنا لما بيلاقيكي بتحمدي على القليل بيزيدك،
ان يعني دايما قولي كده الحمد والشكر لله. فكل اللي انا عايزه اقوله السوشيال ميديا ما هي الا خداع بجد. انتوا تتفرجوا على الناس اللي بتبين لكم الحياه طبيعيه، ان الحياه عادي، اللي هو يوم فيه ويوم ما فيش. مش طول الوقت بطبخ فراخ ولحمه، مش طول الوقت بعمل عزايم، مش طول الوقت بخرج في اماكن اويه. فاهمين؟ اتفرجوا على الناس البسيطه اللي شبهكم عشان ما تتعقدوش. انا دايما بعمل كده. القناه اللي احس او الفيديو اللي احس ان هو بيصدر لي حاجة مش في الواقع، يعني الحياة دي أنا لا يمكن أعيشها أو إمكانياتي دلوقتي ما تسمحليش إن أنا أعمل كده، ما بتفرجش عليها. لأن النفس أمارة بالسوء. أكيد هيجيلي وقت بيني وبين نفسي أقعد أقول طب هي عندها وانا ما عنديش، ايه ده انا بيتي عامل كده ليه، ايه ده دي جابت كذا وانا ما جبتش، ايه ده دي عندها 4 تكييفات ولا 5 تكييفات وانا ما عنديش غير واحد، ايه ده مش عارف ايه ده دي عندها مثلا مطبخها كلادن وانا مطبخي الموتال عادي. دايما النفس أمارة بالسوء. فلو لقيتي فيديوهات من النوعية اللي هتسبب لك أذى نفسي ما تتفرجيش عليها خالص، ولا تفكري حتى يعني ان انت تاخدي فكرة محتواها ايه. شفتي واحدة مثلا، يعني انت نفسك ضعيفة وانا نفسي ضعيفة، كلنا نفس الشخص، يعني كلنا هيجي يعني بيجي لنا وقت ان احنا بنضعف قدام رغباتنا وقدام الحاجات اللي احنا نفسنا نحققها. فليه اجيب لنفسي الاذى النفسي ان انا قاعده بتفرج وان انا بتمنى كذا، وانا اصلا امكانياتي دلوقتي معيش غير 20 جنيه في جيبي مثلا، وبفكر ان انا عايزه اجيب مطبخ كلادن مثلا اللي هو المتر ب2500 وب3. طب ليه اعمل كده؟ ليه اتفرج على اجانب واعقد نفسي مثلا ان هم عندهم كذا وعندهم كذا وعندهم كذا؟ ما ادور على حد اتسلى واسلي وقتي برضو في نفس الوقت، بس اتفرج على حد شبهي، حد بيته قريب من بيتي، ناخد افكار من بعض. انا بعمل كده، يعني انا بعمل كده، بتفرج على حد شبهي، بتفرج على حد بيقدم محتوى زي بيته زي بيتي، امكانياته زي امكانياتي، بحيث ان انا ما احسش ان في فرق رهيب ما بيني وما بينه، واقعد اتعقد وعقد نفسي وعقد جوزي. ما انت هتفضلي مكشره في وش جوزك وعيالك. خدي بالك انت اساس البيت. اللي يقولك الراجل اساس البيت، لا، انت اساس البيت. صحتك النفسيه هتعم على البيت كله. لو انت حالتك النفسيه مش في افضل حالاتها، صدقيني البيت كله هيبقى في حالة يرثى لها. لان طول ما انت بتضحكي ومبتهجة كده وبتلعبي معاهم وبتتكلمي ونفسيتك كويسة، الولاد هيبقوا في قمة سعادتهم، جوزك هيبقى في قمة السعادة، قادرة تطبخي أكل حلو، قادرة تعمل لهم حاجة حلوة، البيت نظيف، واخدة بالك من ولادك، من مذاكرتهم، من دنيتهم. فانت أساس البيت. جه في وقت حسيتي ان انت نفسك مخنوقة او تعبانة، اخرجي ان شاء الله، تروحي عند اهلك، جمعي اخواتك كده اقعدوا مع بعض، اقعدوا هزروا واتكلموا في مواضيع. شوفي واحده صاحبتك واقعدي معاها، خرجي الطاقه اللي جواكي، اقعدي اتكلمي، جيبي ورقه وقلم واقعدي اتكلمي واكتبي مع نفسك، شوفي ايه اللي مضايقك. لو انتي وجوزك صحاب يعني ممكن تقعدوا تتكلموا مع بعض وتشكي له مثلا انتي متضايقه من كذا. العبي مع ولادك، هاتوا العاب واقعدوا العبوا مع بعض. حاولي ان انتي تفصلي من جو الكآبه اللي انتي هتدخلي نفسك فيه. طبعا هنا انا خدتكم في الكلام، وطبعا شفتوا انا عملت ايه. زي ما قلت لكم غسلت السجاد كله على الناشف، وكنت غاسله المفارش، وبدات ان انا احطها، طبعا شلتها من على الحبل وكده، وبدات ان انا افرش مفارش عشان خاطر بقى العيد والكلام ده، حاجه جديده بقى، غيرت المفارش وكده، وبدات ان انا لمع بقى كل حاجه. طبعا التراب كان مبهدل الدنيا، فقلت ان انا لازم كل حاجه لمعها، مع اني والله لما شلت المفارش لمعت، بس برضو التراب يعني بصراحه الجو اليومين دول صعب قوي، التراب بطريقه فظيعه. فبدات ان انا الجلانس بقى ومناديل، وبدات ان انا المع كل حاجه. عايزه بقى واحنا شغالين كده مع بعض، عايزه ارد على كام سؤال. واحده بعتت لي ان هي وزنها ثابت بقالها شهرين، وزنها ثابت ومش عارفه تعمل ايه. بصي يا حبيبتي، انا مش عارفه انتي طريقه اكلك ايه او بتاكلي ايه بالظبط. اكيد انتي بتاكلي حاجه او بتشربي حاجه مثبته وزنك، زي الكافيين الكتير بيثبت الوزن. اوكي، مثلا ممكن تكوني بتاكلي فاكهه بكميات كبيره، الفاكهه بكميات كبيره بتثبت الوزن.
ممكن تكوني بتفطري على عيش على طول، يعني بتاكلي مثلا نص رغيف او رغيف في الفطار. لا، نحاول الصبح على قد ما نقدر ان احنا ناكل بروتين. وارجعي الفيديوهات اللي قبل كده هتلاقيني قايله نظام انا كنت ماشيه عليه حلو جدا وهيساعدك في نزول الوزن. حاولي تقطعي الشيبسيهات والحاجات اللي من السوبر ماركت والكيكات وكده. ممكن تعملي لو نفسك في حاجه حلوه ممكن تاخدي كيكات هيلسي، بس خلينا متفقين ان حتى لو الحاجه هيلسي مش لازم ناخدها كل يوم، خصوصا لو حلويات او داخل فيها الدارك شوكليت او الحاجات دي. ممكن يعني مش لازم ناخدها كل يوم. عايزاكي برضو تعملي تحليل غدة وتعملي مقاومة انسولين، وتشوفي فيتامين د اخباره ايه عندك، عشان نقص الفيتامين د ممكن يعمل وقف حرق، يعني يخليكي جسمك ما يحرقش. وممكن تعملي برضو انبادي عشان نعرف الحرق عندك عامل ازاي، المية في جسمك قد ايه، الدهون، كتلة الدهون في الجسم قد ايه. تطمني برضو ايه على نفسك، تشيك اب كده كامل، تشوفي دنيتك رايحة فين. اكتبي لي بس وزنك كان كام وبقيتي كام، واكتبي لي في الكومنت نوعيات اكلك ايه، او ممكن تبعتي لي مسج على التيك توك او الانستجرام، هتلاقيني سايبه اللينكات بتاعتهم. اكتبي لي قولي لي اكلك، نوعيه اكلك ايه، بتفطري ايه، بتتغدي ايه، بتتعشي ايه، بتاخدي سناك ايه، عشان ابقى فاهمه برضو الدنيا، عشان اعرف ارد عليكي كويس. انا هنا بقى كنت خلصت. طبعا لحظة المعطر دي بقى من احلى اللحظات. قولولي بقى لو انتوا وصلتوا لحد هنا، قولولي بقى انتوا خلصتوا تنظيفات العيد ولا لسه، وكل سنة وانتوا طيبين. وما تنسوش بقى تعملوا لايك للفيديو لو عجبكم، وتشتركوا في القناة وتفعلوا زر الجرس. وعايزة اقول لكل حد بيعمل لايك شكرا بجد على راسي، واي حد بيكتب لي كومنتس شكرا جدا جدا جدا. اشوفكم في فيديو جديد ان شاء الله. واتمنى الفيديو يكون عجبكم واستفدتوا من الكلام اللي انا قلته، ونطبقه بقى على حياتنا وعلى نفسنا. ويا رب يبقى عيد سعيد علينا جميعا، ويا رب تبقى دخلة العيد دخلة فرحة وهنا وسعد علينا كلنا. هو ده كان فيديو النهاردة، يا رب يكون عجبكم. وما تنسونيش بقى في صالح دعواكم ان شاء الله. باي باي.